هاد اللحظة كنخرج ليا هذا بيكون هو أول فيديو عندي. السبب هو الرد على واحد اللايف بان شي جزائريين كيهضروا فيه على جبهة البوليزاريو وتيكاد وما تيكاد. خصكم تعرفوا كجزائريين أن البوليزاريو أو الصحراء الغربية اللي كيف كدعوا هذا ملف تطوى. كمغاربة حنا راه خدنا الأرض خدنا الثروات خدنا كل شيء. وهذه رسالة للناس اللي كيقول لك ما تبارك الله عندكم نتوما كجزائريين. واحد المحللين سياسيين عباقرة قال لك خطاب التنازلات. وأي تنازلات؟ حنا واخدنا الأرض. هذه كانت واحد آخر يد ممدودة للملك للجزائر. لعل وعسى يكون هناك عقلاء. وحنا عارفين أن في الجزائر ما كاين لا عقلاء لا والو. الغبي على خوه، لا غالب ولا مغلوب. ما بغيتوهاش. ما تنساوش يا الجزائريين أن الصحراء مشات. الصحراء الغربية خسرتوا 700 مليار دولار. من أجل ماذا؟ من أجل البوليزاريو. خسرتوا 200 دولار على لبنان. حتى العاصمة اللبنانية راه كتفوق العاصمة الجزائرية 100 مرة. خسرتوا 300 مليون دولار على تونس. خسرتوا مليار دولار العام اللي فات على أفريقيا. وعاودتوا خسرتوا مليار دولار الآن هذا العام على أفريقيا. و150 مليون دولار على ما تنعتقد واش غانا أو سميت هذيك الدولة الأفريقية. والآن الصدمة الكبرى عطيتوا 80% من ثروات الجزائر للشركات الأمريكية. وحنا عارفين دوك الشركات الأمريكية اللي تلاقى معهم تبون هم المدراء تاعهم صهاينة إسرائيليين وكيدعموا القضية الإسرائيلية، يدعمونها إلى النخاع. زائد أنكم مع الشعب الفلسطيني وهو دابا تشوهتوا في العالم. يعني كإعلام ديالكم والنظام ديالكم تشوهتوا في العالم. ولا العالم كامل كيضحك عليكم. حتى ولوا الشعب الفلسطيني كيخرج كيقول أين هي الجزائر؟ فين هي؟ تبوني يكتبون فمو قالك أنا القضية الفلسطينية يعني كنترأسها بنفسي. وقالك حنا يحلوا الحدود غادي نبنوا مستشفيات. هما الحدود محلولة، باقي طرف مفتوح. كلشي كيرسل المساعدات. المغرب تبارك الله راه رسل جوج مساعدات. المساعدة الأولى فيها 180 طن والمساعدة الثانية فيها على ما نعتقد 95 طن. الإمارات صيفطت، مصر صيفطت مساعدات، الأردن صيفط مساعدات، إلا الجزائر كيلو بطاطا يا دين جدك ما صيفطوش للشعب الفلسطيني. كيلو بطاطا وتقول لي أنا مع فلسطين ظالمة أو مظلومة باش بالشعارات. عامين والشعب الفلسطيني كيموت ولو مظاهرة وحدة ما درتوهاش من أجل الشعب الفلسطيني. وكيجي جزائري كيقول لك أنا مستعد نضحي براسي من أجل فلسطين. أنت ما قادش دير تا مظاهرة، أنت كتخاف، أنت خواف. هذا هو الشيء اللي الشعب الجزائري ما باش يفهمه. واكبر دليل هو واد الحراج. دابا ما كنا كنقول لكم كمغاربه وبصباح، دابا ولينا كنقول لكم واد الزيقو الحراش. يا تهضر تمشي لحبس الحراش، يا تسكت تغرق في الزيقو الحراش. والبنيه التحتيه تبارك الله على حفلات. انا الصراحه كمغربي والله العظيم كنت نظن انه الجزائر ما هي دوله غاز وبترول، يعني تبارك الله بتكون واحد الدوله فين وفين. ولكن مشينا الحافلات تاع الجزائر في مصيبه واد الحراش راه صافي، راه دارت نقطه على السطر صافي. اما بالنسبه نرجعوا للمينورسو كمغربي نقولها لك من الاقاليم الجنوبيه. الان المينورسو يتم الطرد ديال ماشي الطرد ديالها، يتم الغاء المينورسو حاليا في مدينه العيون. سيروا قلبوا صافي تلغات المينورسو. ها هو اكتوبر جاي يا جزائريين، ها هو اكتوبر جاي. اعتقاد لا هذه لا الجبهة الصحراوية لا ها هي اكتوبر جاي. غادي يصوت مجلس الامن نهائيا في هذا الملف ديال الصحراء الغربية. الملف غادي يتغلق. شنو عندكم باقي مازال؟ شنو بيتم ممر على البحر؟ هذاك عمركم ما تحلموا به. غادي تحلموا به بطريقة واحدة، هو عن طريق المغرب. معاهدات بالنخوع بالخضوع لينا حنا كمغاربة، لأنكم عينا ما نهضروا معكم 50 سنة وحنا كنهضروا بالعقل. وهذا واحد الموضوع غادي نحلو مزيان وغادي نناقشوه بدقة باش الشعب الجزائري يفهم كيفاش لعبناها. لأن قضية الصحراء الغربية أو المغربية كانت بيد الجزائر وحدها، وعينا حنا كمغاربة أو النظام المغربي كيتحاور مع الجزائر. لكن الجزائر كان الغباء ديالها كانت تقول أن هذا الملف يبقى في يديها، مما أدى أن المغرب يدير واحد الاستراتيجية. شنو هي؟ أن الجزائر ما باش تحل هذا الملف، ما بغاش التفاهمات. كاين واحد الحل ما مشاش فينا حنا الجزائر راه نحيدو هذا الملف من اليد الجزائر. واش اللي وقع دابا؟
أصبحت الجزائر لا معنى لها بهذه القضية، والجزائر لم تعد جزءا من الحل. يعني هذه القضية تفلتات من يد الجزائر. ولا مشكل عندكم، خسروا ملايركم على جبهة البوليزار، ما عندناش حنا مشكل، حنا واخدين الأرض، خلوهم عندكم. راه حنا كمغاربة كنعترفوا بجبهة البوليزاريو أنها تعيش في تندوف وعاصمتها الرابوني. راه جايكم. وما تنساوش كيف قال واحد الجزائري، كنت تفرجت في الفيديو ديالو في 2023، قال أخطر شيء أن الجزائر كتلعب بورقة الانفصال. هذه نار كنلعبوا بها، غادي نتحرقوا بها حنا بنفسنا كجزائريين. فلا تنسى أيها الجزائري أنك تقسم أرض غيرك تحت شعارات الاستفتاء وتقرير المصير. راه سوف يأتي غيرك من يقسم لك أرضك بنفس الشعارات تقرير المصير والاستفتاء. وحنا عارفين أن القبائليين لا علاقة لهم بالشعب الجزائري. الشعب الجزائري هو شعب عربي، أما القبائليين هم أمازيغ كبحالنا كبحال المغاربة، نحن أمازيغ. الشاويين أو الشاويين أصلهم أمازيغ. لا التقاليد تاعهم ولا الثقافات تاعهم ولا اللغة تاعهم لا علاقة لها بالشعب الجزائري. وحاليا كنشوفوا فرنسا حلات ملف القبائل على أنه شعب مقهور مظلوم من طرف الدولة الجزائرية. ها احنا بدينا دابا، شوفي غادي نسدو ملف الصحراء، وغادي نحلو ملف القبائل وملف الشاويين. بخاطرك ها هي فرنسا تعترف، ها المغرب غادي يقاد لهم مكتب هنا في المغرب، ها هي اسرائيل تعترف بهم، ها هي في اسبانيا تعترف. وتفكروا يا جزائر الامارات غادا تعترف بهم، السعوديه تنوض تعترف بهم، مالي والنيجر غادي يعترفوا بهم. وهانكم غادي نوحلوكم، غادي تشربوا نفس الكأس المر اللي تجرعناه حنا المغاربه 50 سنه. نفس كأس المر غادي تجرعوه، حيت هاد النار اللي كنلعب بها كيتحرق بها. ونزيدكم مشكل اخرى، ملي كتقولوا حنا دولة إقليمية، أولا عندكم كاع دول الجوار عندكم فيها مشاكل، المغرب عندكم فيه مشاكل، مالي عندكم فيها مشاكل، النيجر عندكم فيها مشاكل، ليبيا عندكم فيها مشاكل، موريتانيا أو تونس راه نهار يتحل ملف القبائل راه بيقول لك نحن محايدين. هذه ديرها في راسك، أبا تنوض موريتانيا تقول لك نحن محايدين، لا قبائل ما هم جزائريين ما هم قبائليين، الاستفتاء هو اللي يقرر المصير، وكذلك تونس. والصدمة الكبرى للشعب الجزائري هو أن روسيا دارت اتفاق الدفاع المشترك مع مالي والنيجر، بمعنى أي لحظة الجزائر تعمل الحرب على النيجر أو مالي، روسيا غادي تدخل بالثقل ديالها العسكري وتهجم على الجزائر، لأنكم أنتم الجزائريين ما دايرينش اتفاق الدفاع المشترك مع روسيا كما وقع في إيران. ملي إيران طلبت الدعم من روسيا قالت لها احنا ما عندناش اتفاق مشترك باش ندافعوا عليكم. بمعنى اخر حتى الحليف ديالكم الاستراتيجي روسيا نقالب عليكم. علاش نقلب عليكم؟ لانكم اللي كيسيروا الدوله الجزائريه هم اغبياء، اطفال لدرجه انه كنا حنا كنقولوا كنظام جزائري، دابا ولينا كنقولوا الشعب الجزائري. الشعب ولا فيه واحد التكلاخ اللي عمرنا ما شناه. وكنقولوها لكم هذه راه السياسه، الخطاب تاع الملك راه سياسه، وانتم صعيب عليكم السياسه. السياسه راه فن، وحنا المغاربه راه محترفين في السياسه كشعب وكحكومة وكدولة عميقة. حنا محترفين في السياسة، والدور جاي لكم يا جزائريين. ها هي الصحراء مشات، ها هو أكتوبر جاي، أمريكا اعترفت. باش تقول لي الأمم المتحدة، الأمم المتحدة شكون هي؟ راه 5 دول عظمى صافي، فيها أمريكا، فيها فرنسا، فيها الصين، فيها روسيا، فيها بريطانيا. 5 دول، مجلس الأمن 5 دول، 3 اعترفوا، بقات روسيا والصين. الصين عمرها ما غادا تعترف بالاستفتاء لأن عندها مشكلة تاع تايوان، لأن لا اعترفت باستفتاء الشعب الصحراوي والانفصال يعني كتقول باي باي لتايوان، ما مسلكاهاش. يعني شكون غادي يمسلكها؟ هو حل الحكم الذاتي باش تا هي تاخد تايوان. روسيا راه الآن تحركات ديال روسيا ضد الجزائر كتبين أنها مع المغرب. عطيتونا كلشي كجزائريين. هذا النظام ماشي من 2020، قبل 2020 كنا حنا دولة يعني ما نبانوش قدام الجزائر، لا من ناحية الثروات، لا من ناحية الاقتصاد، لا من ناحية كقوة جو استراتيجية وكقوة في إفريقيا وقوة في العالم. كانت الجزائر كلمتها مسموعة. ولكن الحمد لله بعض المرات كنظنوا حنا كمغاربة شي حاجة شر لينا هي خير لينا. ملي طلع تبون وشنقريحة كنا خايفين،
قلنا ناري صافي، يعني الجزائر بالتقوى زدقات. ما فعلوش نقريحة وتبون، يعني لم نكن نحلم به نحن كمغاربة. أعطيتونا أفريقيا على طبق من ذهب، أعطيتونا الدول العربية على طبق من ذهب، أعطيتونا أوروبا على طبق من ذهب، أعطيتونا الدول العظمى على طبق من ذهب. ما درنا والو. شوف تخيل في راسك كجزائر، قارن المغرب قبل 2020 وقارن المغرب بعد 2020 بعد التبون وشنقريحة. قبل 2020 كانت الجزائر هي القوة، هي القوة، كانت هي الكلمة مسموعة في أفريقيا وفي كل شيء. الآن نحن من نملك أفريقيا، وانتم بقيتو كتعطونا الملاير، مليار دولار مليار دولار. ماشي هاد الملاير خاصها تكون للشعب الجزائري أولى. إلا هاد الساعة نقول لكم واحد الحاجة، الجزائريين كياخذوا قوارب الموت باش كيمشيو لفرنسا لإسبانيا، ولكن عمر شي جزائري ما تسأل هاد جبهة البوليزاريو ما هي الطريقة باش كيمشيو لإسبانيا وفرنسا كيعيشوا تماك. ولا واحد فيهم كيركب مراكب الموت، كاين لأنهم يذهبون بجوازات سفر جزائرية على أنهم جزائريون وبجنسيات جزائرية ومن أموال الجزائر وبطائرات الجزائر. الشعب الصحراوي أو الصحراويين ما كيمشوش في قوارب الموت. انت يا جزائري يا بوصبع يا المبردع وفاش كتمشي في قوارب الموت. وهذه كانت واحد الميساج لهذا اللايف اللي تفرجت فيه غير دابا، اللي كيبقاو يخرطوا على الشعب الجزائري، وباقي حاليا كيخرطوا على الشعب الجزائري، كيكالموا. وهو المشاكل الاستباقية تاع الأمان. الصحراء مشات، دابا الدور جاي لكم يا جزائريين، واحتراماتي للشعب الجزائري.